Bonjour. Alors, في tutoriel غنشوفو كيفاش ممكن نديرو الديزاين ديال ان بوطون ديالنا ان شاء الله. دونك عندنا واحد البروجي هنايا، عندنا l'index.html fichier css style. Alors on va commencer à créer واحد البوطون. Alors نديرو la balise button ونعطيوها class btn. Alors on a le value ديالها par exemple click. Alors غنمشيو لا class في style ديالنا css نديرو class btn. Alors غنبداو نعطيو دابا لي كاركتيرستيك ديال لا كلاس ديالنا ديال البوطون ديالنا. الوغ هنا هادي البوطون اللي كريينا. الوغ غنبداو اول حاجه غنبداو بالباك جراوند كولر. نختارو كولور باغ اكزومبل دوجر بلو فوالا وهذا. الوغ دابا نحاولو نعطيو واحد l'espace à l'intérieur ديال البوطون، c'est-à-dire نعطيو هنا واحد espace هنا entre هاد l'écriture كليك التكست كليك وهنايا. الوغ خاصنا نخدمو البادين نعطيو باغ اكزومبل 5 بيكسل. الوغ نشوفو الشونجمون دابا. فوالا كاين واحد ليسباس نعطيو كتر، نزيدو لا فالور نعطيو 8 ولا 10 كاع 10. فوالا باش نعرفو الفرق بين بادين و مارجين. الوغ البادين كيعطي ان اسباس، هذا هي البوطون هي هادي، كيعطي ليسباس على الانتيريور ديال البوطون. المارجين سي على الاكستيريور يعني على برا ديال البوطون. يعني هنا درنا بادين عطا ليسباس ما بين، عطا واحد 10 بيكسل ما بين هاد من هنايا لهنا. اما الا درنا مارجين غيعطي باغ اكزومبل درنا مارجين 10 بيكسل غيعطي ليسباس ما من هنايا لهنا باغ اكزومبل. دونك هنا بادين على الانتيريور كيعطي ليسباس على الانتيريور، مارجين سي على الاكستيريور. الوغ مازال الديزاين ما عجبنيش شويه، غندير نغيرو الفون. الوغ الفون فاميلي ندير باغ اكزومبل سانتوري غوثيك اللي كنخدم بها دايما، سانتوري غوثيك. نبدلو حتى السايز ديالها. الوغ فون سايز باغ اكزومبل نديرو لارجر فوالا. الوغ نخدمو على البوردر راديوس باش يعطي داك لي زونغل نرجعهم مدورين. الوغ غنعطي باغ اكزومبل 8 بيكسل. فوالا هما دارو دابا لي زونغل. ونخدمو على بوكس شادو باش يعطي لومبر، يعطي الظل ديال هذاك البوطون. الوغ غنعطي سوليد 1 بيكسل ونعطيها باغ اكزومبل بلاك، كولور بلاك. سينو نزيد هنا واحد 2 بيكسل، هنا نزيد واحد 2 بيكسل. لا ça marche pas. الوغ باش نشوفو السنتاكس ندخل دوفي3 سكول باش نشوف السنتاكس ديال بوكس شادو. الوغ غندخل هنا في السيت ديال دوفي3 سكول. الوغ كاين ريفيرونس ديال CSS HTML، فيما كان شي حاجه ناقصه كما باغ اكزومبل كتدخل هنا كتشوف الريفيرونس. الوغ غندخلو بوكس شادو قيلا رفتها. فوالا هي هادي. الوغ هنا بوكس شادو كتعطي هاد الفالور غادي. الوغ بلا ما ديك سوليد بلاش نحيدوها. الوغ نشوفو دابا. فوالا
الوغ كل ما غيرت هاد الفالور هنا مثلا باغ اكزومبل ارجع هادي تولي عريضه. ندير باغ اكزومبل اللي زدت هنا باغ اكزومبل 6 بيكسل باغ اكزومبل هنا رجعت مضببه، مبقاتش. الوغ غنحاول ندير 10 بي اكس غتولي تضبب بزاف كتر. فوالا دابا ولات ان بوطون 3 دي. نقدر نغير حتى الكولور ديال الشادو، نقدر نديرو باغ اكزومبل يلو بصفر باغ اكزومبل، او الشادو بصفر. نقدر ندير ريد مثلا، ريد، او الشادو بالاحمر. نقدر ندير مثلا اللي بغيت، اللون اللي بغيت جرين باغ اكزومبل. الوغ سي بريفيرابل نديرو دوج بلو كوم سا. فوالا. الوغ هادشي اللي كاين. ميرسي بور فوتر اتونسيون، et au prochain tutoriel ان شاء الله. تبارك الله عليكم.